السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي. اليوم سوف نصنع معا إسورة جميلة بعلم فلسطين الحبيبة. أسأل الله العظيم أن يحفظ إخواننا في غزة وينصرهم ويثبت أقدامهم، اللهم آمين يا رب العالمين. إن كنتم تشاهدون قناتي لأول مرة لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد. والنيلو بالدارجة المغربية، خيط عادي، خرز دائري متوسط الحجم، مقاس 8×0، 4 ألوان أحمر أخضر أسود أبيض. سنحتاج كذلك نول الخرز كما يقول له إخواننا في مصر نول الخرز، ونحن في المغرب نقول له مرمط العقيق. به مسماران في الجوانب التي تساعدنا على تثبيت الخيوط، في كل جانب فيه مسمار. كما تشاهدون هذه مصنوعة يدويا في البيت. هذه أهم أداة في هذا العمل. قمنا بتثبيت 10 خيوط، 8 خيوط عادية في الوسط وخيطان من خيوط نايلون في الجانب حتى يبدو منظر الإسورة جميل. نأخذ خيط عادي ندخله في إبرة رقيقة أو رفيعة وبحيث يكون الخيط طويل شيئا ما، لأن هذا العمل يتطلب خيط كثير، ثم نعقده بجانب بالخيط الجانبي، خيط النايلون الموجود في الجانب، ثم نمرره من أسفل من هذه الخيوط. وبالمناسبة ضروري أن يكون لديكم باترون أو رسمة للعمل الذي سوف تقومون به. هذه الرسمة التي صنعتها من أجل هذا العمل. نأخذ الإبرة نملأها ب9 حبات خرز حمراء، نمرر هذه الحبات من تحت الخيوط بحيث كل حبة خرز تدخل في موضعها، ثم نثبتها بأصبعنا من الأسفل، ثم ندخل الإبرة في حبات الخرز من فوق الخيوط. ودائما الصعوبة تجدونها في السطر الأول من هذا العمل، أما فيما بعد تكون المهمة سهلة لأن الحبات الخرز تدخل بسهولة في موضعها. الآن سوف نتم هذه الخطوط الحمراء، حيث لدي 12 خط أحمر، ثم أبدأ بخلط الألوان حتى أتمكن من صنع علم فلسطين. الآن سوف ندخل الأخضر والأسود، حبة خرز خضراء، ثم 7 حبات حمراء، ثم حبة سوداء. هذا السطر الأول بعد هذه السطور الحمراء. يليه السطر الثاني فيه حبتين خضراء، 5 حبات حمراء، حبتين سوداء. وفي السطر الثالث 3 خضراء، 3 حمراء، و3 سوداء. هنا لدينا ملاحظة: انتهى الخيط، سوف نقطع بالمقص، نقوم بإعداد خيط جديد فيه إبرة، ثم نعقد ذلك الخيط مع الخيط السابق عقدتين، العقدة الأولى والعقدة الثانية حتى لا يتقطع بسهولة، ثم نقطع أطراف الخيط الزائدة ونتم عملنا، لأنه بسرعة ينتهي ذلك الخيط فيلزمنا خيط جديد. وفي السطر الرابع 3 حبات خرز خضراء، حبة بيضاء، حبة حمراء، وحبة أخرى بيضاء، ثم 3 سوداء.
هذا السطر الرابع. أما السطر الخامس فيلزمنا 3 حبات خضراء و3 بيضاء و3 سوداء، ونتم على هذا المنوال حتى نتم هذه الإسورة. في النهاية نتم بالأخضر والأبيض والأسود. في هذه الرسمة علي أن أضيف 15 خط من الأخضر الأبيض والأسود. انتظرونا في الفيديو المقبل إن شاء الله، سنقوم بعمل جوانب الإسورة. سوف ننقص من عدد حبات الخرز في الجوانب، وكذلك سنعمل قفل الإسورة.